السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع سهل وبسيط لعمل بطانية بيبي أو مفرش للسرير أو مفرش كمان للسفرة مربعة بقطعة واحدة. يعني مش هنعمل مربعات ونشبكها في بعض، لا هنعمل المربع كله قطعة واحدة أو المفرش كله قطعة واحدة. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما قلنا في البداية، مفرشنا أو بطانيتنا أو مربعنا النهاردة بيكون قطعة المفرش كلها مربع واحد، يعني مش بشبك مربعات في بعضها أو بشغل مجموعة مربعات وارجع أشبكها، لا هي قطعة واحدة بس للمربع كله أو للمفرش كله. نقدر نستخدم لون أو لونين أو ثلاثة أو أكثر، أي مجموعة ألوان أنت حباه تقدري تدخليها زي ما أنت عاوزة. تقدري تستخدمي أي سمك خيط براحتك، مفيش أي مشكلة. خيط رفيع، خيط متوسط، خيط سميك، زي ما أنت عاوزة، مفيش اي مشكلة. هبتدي بكون دائرة سحرية، بستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. هبتدي أسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع أو صباع واحد، مفيش أي مشكلة. هبتدي أكون دائرة سحرية، باجي من الأمام كده بلف الخيط وارجع للخلف وارجع تاني للأمام. هنا مش هنجيب بقى الخيط جنب بعضه، لا أجيبه عكس بعضه بشكل حرف الإكس زي ما احنا شايفينه. من نفس المكان برجع للخلف، هلف ايدي الناحية التانية. هنا بيكون اتكون عندي حلقتين، بنزل بالإبرة تحت الحلقة الأولى وبسحب الحلقة التانية من تحتها، وأنا في نفس مكاني هو مش بحرك الإبرة خالص. ببتدي ألف إيدي وواحدة واحدة خرج الخيط من على إيديا الاتنين. هنا طبعا أنا عندي بتأكد إن طرفين الخيط دول داخل الدائرة السحرية نفسها. طرف خيط البداية بتحافظي عليه عشان يقفل الدائرة السحرية في النهاية، أما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي أرفعه على إيدي عشان أشتغل. أصبح عندي هنا على الإبرة حلقة. ينفع نشتغل داخل الدائرة السحرية دلوقتي؟ لا طبعا ما ينفعش، لو اشتغلتي هتفك منك. طب نقفلها ازاي؟ هلف الخيط واخرج من الحلقة دي. أصبح معايا سلسلة، السلسلة دي خلاص قفلت لي الدائرة السحرية الموجودة عندي. طيب منتصف الدائرة واسع، شدي خيط البداية، ضيقي المركز زي ما انت عاوزة. هبتدي ارتفع كمان سلسلة، وهعتبر ان السلسلتين دول يعني مجرد سنادة بتسند لي الغرزة الاولى اللي انا هبتدي اشتغل عليها، يعني ارتفاع بس يكون مقارب للغرزة اللي انا هشتغلها وهي غرزة العمود بلفة. داخل الدائرة السحرية هبتدي اشتغل 8 غرزة عمود بلفة، ما بين كل عمود وعمود هاخد سلسلة مسافة. ازاي بنشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة أصبح معايا حلقتين. هدخل فراغي، أسحب الخيط وأخرج معايا كده على الإبرة 1 2 3 حلقات. هسحب الخيط وأخرج من حلقتين، هتبقى معايا حلقتين هسحب الخيط وأخرج منهم. سلسلة وأرجع كمان عمود رقم 2، سلسلة، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 8 عمود بلفة. في نهاية السطر أصبح معايا 1 2 3 4 5 6 7 8. خلاص أنا مش محتاجة خيط البداية في حاجة، هبتدي أشده، أقفل منتصف الدائرة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. اقفله كويس جدا وابتدي في اول عمود اشتغلته، ماليش علاقة بالسلسلتين نهائي، بروح لاول عمود اشتغلته وبدخل تحت حرف الفي وبضيف معايا خيط البداية، ابتدي اشتغل عليه عشان اخفيه معايا، او لو بإبرة التنظيف هبتدي بعد كده الضمه واخيطه ده في ظهر الشغل. هسحب الخيط واخرج من تحت الحلقات دي ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. طيب مش هشتغل فوق الأعمدة نهائي يا بنات، هبتدي اروح للمكان اللي فيه السلسلة بغرزة منزلقة وارتفع سلسلة واحدة بس، وفي نفس المكان هشغل غرزة حشو. ازاي بنشغلها؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل في الفراغ اسحب الخيط واخرج، يعني احنا بنسميها الغرزة الساقطة لاني بعمل انزلاق، بنزل لتحت كده بطريقة ساقطة واسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، هسحب الخيط واخرج منهم هما الاتنين. هرجع في الفراغ اللي بعده ابتدي اكون فوق السلسلة الواحدة 7 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5 6 7. اشتغلنا 7 في الفراغ اللي بعده على طول فوق السلسلة الواحدة. الأعمدة ماليش علاقة بيها نهائي، بقفل بغرزة حشو، ارجع 7 عمود حشو، 7 عمود حشو، 7 عمود حشو. طبعا احنا اشتغلناها في بداية السطر، هرجع لكم لما اوصل لها نقفل مع بعض بغرزة منزلقة. رجعت لكم تاني وفي نهاية السطر طبعا بعد ما خلصت اخر فراغ عندي كان فيه 7 غرزة عمود بلفة،
ببتدي فوق غرزة الحشو تاني ادخل واقفل بغرزة منزلقة. لسه معايا خيط البداية، خلاص مش مشكلة اسحبه معايا برضك بالشكل ده. بس هنا خلاص انا هكتفي ان انا هبتدي اقص الخيط، خلاص الموجود عندي ده ورا. في نفس المكان اللي انا واقفه فيه فوق غرزة الحشو هبتدي ارتفع سلسلتين، وزي ما قلنا مع بعض يا بنات السلاسل دي مجرد سنادة، ارتفاع بس يوصلني لغاية الغرزة اللي انا هبتدي اشتغلها الاولى، لكن مش معايا من العدد. هبتدي فوق غرزة الحشو هشتغل، وفوق كل غرزة حشو بشتغل بنفس الطريقة. عمود، واحد اتنين سلسلة زي ما احنا شايفين، وارجع عمود، او نخليهم سلسلة واحدة بس يا بنات، نكتفي بسلسلة واحدة بس. يبقى عمود سلسلة عمود، واحد اتنين تلاتة سلسلة المرة دي، وارجع تاني عمود سلسلة واحدة وارجع عمود. بسم الله الرحمن الرحيم. في نفس الفراغ كمان عمود. طيب كده اشتغلت عمود سلسلة عمود، 3 سلاسل عمود سلسلة عمود. فوق الأعمدة السبعة هاخد 5 سلسلة، واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة، وارجع تاني اكرر. هسيب بقى الأعمدة السبعة واروح فوق غرزة الحشو واشغل عمود، هي نفس المسألة بكررها. سلسلة عمود في نفس الفراغ، 3 سلسلة، واحد اتنين تلاتة كمان عمود سلسلة عمود. يعني بشغل كام عمود؟ واحد اتنين تلاتة اربعة. اول عمود بعده سلسلة، تاني عمود بعده تلاتة، تالت عمود بعده سلسلة، رابع عمود مش بعده حاجة خالص غير الخمس سلاسل اللي هما بيكونوا واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة. طبعا مش اقصد ان هو مش بعده حاجة خالص، اقصد ان هو مش بعده هنشتغل اعمدة تاني، بس بعده 5 سلسلة بسيب تحتهم السبع عمود الباقيين، واروح فوق الحشو بكرر نفس اللي عملته هنا وهنا، وارجع 5 سلسلة تحتيهم الاعمدة بسيبهم، وفوق الحشو بكرر نفس الخطوة اللي انا اشتغلتها. هكمل وارجع لكم. احنا كده زي ما احنا شايفين في نهاية السطر ببتدي بعد ما اشتغلت اخر 5 سلسلة فوق اول عمود اشتغلته ببتدي اروح فوق حرف الفي واقفل بغرزة منزلقة. طيب هبتدي اشتغل فوق السلسلة. تمام يا بنات، هروح للسلسلة بغرزة منزلقة وهكرر ارتفع سلسلتين. داخل السلسلة الاولى هبتدي اشتغل 7 عمود، واحد اتنين في نفس الفراغ تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة. خلصنا السبعة. في الثلاث سلاسل اللي بعدهم بروح أشغل غرزة حشو واحدة، هرجع فوق السلسلة اللي بعدها 7 عمود، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة. طيب خلصنا السبعة. هنا هعتبر ان المكانين دول ال7 عمود وال7 عمود دول والحشو هعتبرهم كأنهم زاوية. تمام يا بنات. فوق بقى ال7 عمود والخمسة سلسلة هبتدي اعد واحد اتنين تلاتة، العمود رقم 4 بدخل من تحته، طبعا معايا السلاسل كمان على الإبرة، أشغل غرزة حشو من فوق الاتنين دول اللي هي السلاسل 5 وفوق العمود اللي في المنتصف ده زي ما احنا شايفين. أصبح طبعا أنا شغلي وقفت في المكان ده. هبتدي ألف الخيط على الإبرة وبروح لأول سلسلة ابتدي أشتغل فيها كمان 7 عمود، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة. فوق السلاسل التلاتة بدخل واشغل غرزة حشو وارجع في السلسلة 7 عمود، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة. طيب وصلنا تاني للخمسة سلسلة في العمود اللي في منتصف أسفلهم أو تحتهم، بدخل واشغل غرزة حشو
وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بكمل بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين قد ايه المربع مميز وجميل. بعد طبعا في نهاية السطر بعد ما خلصت اخر 7 غرزة عمود بروح لل7 عمود اللي تحت ال5 سلاسل وبشغل غرزة حشو، وفي النهاية اول عمود اشتغلته ببتدي اروح فوقيه واقفل بغرزة منزلقة. طيب انا هنا في المكان دوت زي ما احنا شايفين بالنسبة لي انا اعتبر نفسي واقفة ايه فوق غرزة الحشو. تمام، هبتدي ارتفع عندنا هنا سلسلتين 1 2 وابتدي اشتغل فوق غرزة الحشو عمود بلفة 1. هكمله في نهاية السطر يا بنات. تمام، بالشكل ده. ارجع فوق ال7 عمود هاخد 5 سلسلة 1 2 3 4 5 وهلف خيط على الابرة بسيب ال7 عمود، وفوق الحشو اللي في المنتصف دي هبتدي اشتغل ايه، هبتدي اشتغل معاكم عمود سلسلة عمود 3 سلاسل 1 2 3. برجع تاني اكرر المكان اللي كنت بعمل فيه زوايا عمود سلسلة عمود، يعني الاماكن اللي بشتغل فيها 4 اعمدة عمود سلسلة عمود 3 سلاسل عمود سلسلة عمود. ارجع 5 سلسلة 1 2 3 4 5. هقابل عندي هنا ايه الاعمدة ال7 بسيبهم واروح فوق الحشو. الحشو دي مش زاوية، يعني مرة بشتغل زاوية. الزاوية بتكون فين؟ بتكون في الحشو اللي ما بين كل 7 عمود و7 عمود. تمام، اما ال7 عمود اللي هنا اللي مش بعتبرهم زاوية، الحشو اللي بعديهم ببتدي اشتغل فيها عمود سلسلة عمود بس كده. عمود سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ عمود. كده بكون اشتغلت خلاص الفراغ اللي عندي في المنتصف ده. 5 سلسلة 1 2 3 4 5 وارجع هسيب طبعا ال7 عمود فوق الحشو. برجع تاني اكرر 4 عمود. العمود الاول اهو سلسلة عمود رقم 2 بعديه 3 سلاسل 1 2 3 عمود رقم 3 بعديه سلسلة واحدة عمود رقم 4 بيكون بعده 5 سلاسل وارجع تاني اشتغل عمود سلسلة عمود، وبكرر لغاية ما اوصل الى نهاية السطر او نهاية المربع بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بكون وصلت للنهاية ومعايا 5 سلسلة بتكون فوق ال7 عمود. هروح بقى فاكرين غرزة الحشو الاولى اللي اشتغلت فوقيها عمود بلفة 1؟ لا، هروح اكمل العمود التاني وسلسلة وبعد كده هقفل بغرزة منزلقة فوق العمود طبعا الاول اللي احنا اشتغلناه. طيب زي ما احنا شايفين بالشكل ده انا عندي هنا فوق المكان ده هبتدي اشتغل 7 غرزة عمود بلفة. ارتفع سلسلتين واشتغل ارجع كده للخلف في منتصف السلسلة اشتغل عمود واحد بس. تمام، في نهاية السطر هكمل 6 كمان يبقى عندي ايه مجموعة اللي هم مكونين من 7 عمود. بعد ما اشتغلت 7 عمود احنا هنعتبر طبعا ان احنا اشتغلنا 7 عمود ده اخر عمود منهم. هبتدي فوق ال5 سلسلة في العمود اللي في المنتصف اعمل غرزة حشو، ارجع الف الخيط على الابرة. عندي هنا السلسلة الاولى فيها 7 عمود برجع تاني اكرر بقى 7 عمود حشو 7 عمود وهكذا. عمود 2 3 4 5 6 7. 3 سلاسل بنزل من تحتهم واعمل غرزة حشو 7 عمود 1 2 3 4 5 6 7 فوق السلسلة. طيب ال5 سلاسل احنا دايما بنعمل فيهم ايه؟ من فوق السلاسل ال5 ومن فوق العمود اللي تحت عندي تحتهم اللي في المنتصف رقم 4 بعمل غرزة حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بصوا يا بنات، مكان الزوايا هيفضل هو مكان الزوايا، اما الاماكن اللي هتكون في المنتصف زي المكان اللي فيه عمود سلسلة عمود ده هيكون مكان فيه 7 عمود لكن مش بتكون زوايا. تمام، بيكون بس مكان بيكمل لي الشكل ايه الديكوري الجميل اللي احنا شايفينه ده. هرجع هلف الخيط على الابرة فوق الفراغ اللي في النص هنا في سلسلة 7 عمود بس 1
2 3 4 5 6 7. طيب اي 5 سلاسل تقابلك في العمود اللي في المنتصف تحتهم بعمل غرزة حشو، وارجع هنا زاوية ببتدي اكرر فيها نفس اللي عملته هنا، 7 عمود حشو 7 عمود، هنا غرزة حشو، هنا 7 عمود بس زي اللي في المنتصف دول، وارجع حشو هنا فوق العمود اللي في المنتصف، وارجع اكرر في الزاوية دي نفس اللي عملته، وهنا غرزة حشو، وهنا 7 عمود، وهنا غرزة حشو، وهنا نفس الزاوية بتكون فيها 7 عمود حشو في المنتصف فوق الثلاث سلاسل، وحشو تاني و7 عمود تاني في السلسلة اللي بعده، وبكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني في النهاية زي ما احنا شايفين هنا، لما وصلت للعمود سلسلة عمود اشتغلت 1 2 3 4 5 6، واخر عمود احنا طبعا كنا شغالينه في بداية السطر عندي ببتدي اقفل فيه بغرزة منزلقة كده، بكون طبعا خلص السطر معايا. هنا بقى طبعا العمود الاخير هنا كمل ال7 معايا، ده شكل المربع. انا هنا واقفة فوق غرزة حشو في نفس المكان، ببتدي ارتفع سلسلتين، برجع تاني اكرر بقى السطر اللي قبل اللي فات، يعني السطر ده فوق الحشو هنا اللي مش الحشو دي مش زاوية، الحشو اللي فيها زاوية فوق الزاوية بالظبط يا بنات اهي. بصوا عندي 1 2 3 4 زوايا، الحشو اللي في المنتصف هي اللي بكون فيها الزوايا اهي ال4 دول. اما هنا انا تحت كان عندي حشو واحدة بعمل فيها عمود سلسلة عمود، هنا هنلاقي ان هي دي حشو ودي حشو، ما بين الزاوية والزاوية عندي 2 حشو، فوق كل واحدة فيهم بشغل عمود سلسلة عمود، 5 سلاسل فوق ال7 عمود، عمود سلسلة عمود فوق الحشو، وارجع 5 سلسلة فوق ال7 عمود. هنا بقى دي زاوية بشتغل فيها عمود سلسلة عمود، 3 سلاسل عمود سلسلة عمود، وارجع 5 سلسلة، وهنا بكون عمود سلسلة عمود، 5 سلسلة عمود سلسلة عمود، 5 سلسلة زاوية، وهكذا طبعا حتى نصل إلى نهاية السطر زي ما احنا شايفين هنا. انا بس ايه عشان انا قفلت فوق العمود دوت فمش عايزة سلسلتين الارتفاع يكونوا فوقيه على طول، همشي بس لغاية الحشو بمنزلقة، وابتدي مكاني من المكان ده ابتدي ارتفع سلسلتين، وفي الفراغ نفسه اشتغل عمود سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ عمود، 5 سلسلة فوق الأعمدة ال7، دايما أي أعمدة 7 اشتغل فيهم 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، لف الخيط على الإبرة، دي زاوية اهي، زاوية من الزوايا اللي بتبتدي معايا من بداية المربع، معنى كده أنا اشتغل فوقيها عمود سلسلة كمان مرة عمود، 3 سلسلة، 1 2 3 كمان مرة عمود رقم 3 سلسلة كمان مرة عمود رقم 4، 5 سلسلة، لان هنا هيقابلني ايه، هيقابلني 7 عمود، بما اننا قلنا ان دايما اول ما يقابلني 7 عمود فوقيهم 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، لف الخيط على الابرة. الحشو دي فوقيها هي زاوية، لا مش زاوية، دي فراغ عادي، اذا بشتغل فوقيها عمود سلسلة عمود واحد بس، عمود سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ عمود، 7 عمود فوقيهم 5 حشو 5 سلسلة مباشرة، 2 3 4 5، وفوق الحشو اللي بعدها بشتغل لان هي مش زاوية بشتغل عمود سلسلة عمود في نفس الفراغ، ارجع فوق ال7 عمود تلقائي 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، نرجع بسيب طبعا ال7 عمود اللي تحت فوق الحشو، دي زاوية اهي، زاوية يعني فوق زوايا ال4 للمربع، واحدة منهم 1 عمود سلسلة، 1 عمود، 3 سلسلة، 1 2 3 1 عمود سلسلة، 1 عمود، ارجع بقى اكرر زي ما احنا شايفين بالشكل ده. اصبح عندي دي زاوية دي زاوية، هنا فراغ عادي فراغ عادي، وببتدي اشتغل 5 سلسلة عمود سلسلة عمود، 5 سلسلة عمود سلسلة عمود، والخمسة سلسلة بسيب تحتها الأعمدة، 5 سلسلة زاوية زي الزوايا اللي احنا اللي عملناهم مع بعض دول، 5 سلسلة عمود سلسلة عمود، 5 سلسلة بسيب تحتهم الأعمدة ال7، وبشتغل في الحشو عمود سلسلة عمود، 5 سلسلة، وبروح أكون زاوية، وبكرر إن أنا بشتغل 5 سلسلة عمود سلسلة عمود، 5 سلسلة، وبرجع هنا في النهاية ببتدي أقفل بغرزة منزلق، أكمل السطر بتاعي وارجع لكم نكمل مع بعض.
تكرارك كله لغاية ما تخلصي المفرش كله، سواء مفرش سفرة او مفرش سرير او اي قطع مربعة او سجادة للارض هتستخدميها بخيط الكريم او المكرمية بنفس المربع. هتشتغلي بتكرار السطر ده اللي احنا بنشتغله والسطر اللي بعده. بيزيد معانا ايه يا بنات بقى في كل مرحلة بشتغلها؟ كل مرحلة بتتكون من سطرين، السطر ده والسطر اللي بعده اللي بيكون فيه ايه الاعمدة السبعة دايما، يعني الاعمدة والحشو. بيزيد معايا زي ما احنا شايفين. انا عندي هنا لما اشتغلت، عندي هنا كان عمود سلسلة عمود واحد بس، هنا بقى عندي واحد اتنين. لما ابتدي المرحلة اللي جاية فوق هيكون عندي واحد اتنين تلاتة، واللي بعدها واحد اتنين تلاتة اربعة، وهكذا بيبتدي بقى يزيد معايا المربع. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بعد ما اشتغلت في النهاية 5 سلسلة، سبت تحتهم ال7 عمود، بروح لأول عمود اشتغلته وبقفل بغرزة منزلقة. طيب بدايتي هتكون في السلسلة اللي في منتصف العمودين، عمود سلسلة عمود، يعني بشتغل فوقيها 7 عمود. خلاص برجع اكرر بقى. فاكرين تحت كنا بنعمل ايه؟ فوق الفراغ اللي فيه عمود سلسلة عمود اشتغلت 7 عمود بلفة، يعني هنا 7 عمود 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 7 عمود. طيب هنا بالنسبة للزوايا بتكون عندي 7 عمود فوق السلسلة الأولى، حشو في الثلاث سلاسل، 7 عمود في السلسلة اللي بعدهم، وارجع فوق العمود اللي في المنتصف اللي هو بيكون تحت الخمسة سلسلة، بشغل غرزة حشو ايه بتكون ساقطة، بنزل بيها للسطر اللي قبل اللي انا ايه كنت شغله. سلسلتين وبرجع اشتغل عمود 2 3 4 5 6 7. خلاص خلصنا السبعة. باجي هنا بقى من تحت السلاسل الخمسة ومن فوق العمود اللي في المنتصف بعد بقى 1 2 3 رقم 4 بدخل واعمل غرزة حشو. انا بصوا يعني انا ما كنتش عديت في البداية، بس هو واضح يعني قدامنا بالتقريب كده، انا يعني حسيت ان هو ده، ولما عديت لقيته مظبوط. هبتدي الف الخيط على الابرة، اول سلسلة ما بين العمودين 7 عمود، 1 2 3 4 5 6 7. فوق الثلاث سلاسل بنزل اشغل غرزة حشو، واحنا عارفين طبعا السطر بيكون فيه اعمدة وغرز حشو، ما بشتغلش فوق الاعمدة، بشتغل فوق السلاسل. فوق السلسلة اللي بعدهم بشغل 7 عمود، 1 2 3 4 5 6 7. فوق السلاسل الخمسة وفي العمود اللي في المنتصف تحتهم بشغل غرزة حشو. هنا هيقابلني عمود سلسلة عمود، بشغل 7 عمود بس، 1 2 3 4 5 6 7. فوق السلاسل وفوق العمود اللي في المنتصف بشغل غرزة حشو، ارجع 7 عمود وارجع حشو، وارجع الزاوية 7 عمود حشو 7 عمود، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل السطر بتاعي وارجع تشوفوا معايا المربع ونشوف هنبتدي السطر اللي بعده نشتغله ازاي. مش هشتغله معاكم لكن هوضح لكم طبعا هنشتغله ازاي، لان هو خلاص تكرار زي ما قلنا للسطر دوت والسطر اللي احنا بنشتغله مع بعض دلوقتي. رجعت لكم تاني وكده زي ما احنا شايفين بنكون في نهاية السطر بتاعنا للمربع. ببتدي في اول عمود اشتغلته بقفل بغرزة منزلقة. طيب ببتدي اشتغل فين؟ هبتدي اشتغل من نفس المكان اللي انا واقفة عنده. هنا زي ما احنا شايفين فوق العمود الحشو دي هبتدي بس من نفس المكان ارتفع سلسلتين وارجع للخلف كده علشان ابتدي اشتغل من عند غرزة الحشو واشتغل عمود بلفة 1. وفي النهاية في نهاية السطر بعد ما اخلص السطر بتاعي في نفس الفراغ اشتغل عمود سلسلة وبقفل بمنزلقة في اول عمود. طيب هبتدي يا بنات، بصوا انا مش هشتغل معاكم السطر لاني خلاص هو كده كده تكرار. اشتغل 5 سلسلة وبسيب تحتهم ال7 عمود. هنا بيكون عندي فراغ، بصوا بقى هنا انا عندي دي حشو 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 ما بين الزاويتين دول، وهنا حشو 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 ما بين الزاويتين بردك، حشو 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 حشو. زي ما قلت لكم ده بيكون زاد معايا كده مكان، ده اللي بيكون فوق المكان ده بنشتغل عمود سلسلة عمود. تمام.
معنى ان انا فوق الحشو دي بشتغل عمود سلسلة عمود 5 سلسلة، عمود سلسلة عمود، ارجع هنا باخد 5 سلسلة، هلاقي نفسي عند الحشو دي طبعا زاوية، واحنا عارفين ان الزاوية بنشتغل فيها عمود سلسلة عمود 3 سلاسل عمود سلسلة عمود، وارجع 5 سلسلة، وكل ده كان بيكون في نفس الفراغ. 5 سلسلة هنا هشتغل عمود سلسلة عمود، 5 سلسلة بسيب تحتهم 7 غرزة عمود، وبعد فوق الغرزة الحشو بشتغل عمود سلسلة عمود 5 سلسلة عمود سلسلة عمود 5 سلسلة، هنا بتكون في زاوية، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. وفي السطر اللي بعده طبعا احنا عارفين بنشتغل ازاي. العمود سلسلة عمود بيكون فوقيه 7 سلسلة، تمام. والعمود السابع من تحت ال5 سلاسل بشتغل فوقيهم حشو، وارجع فوق العمود سلسلة عمود 7 عمود وحشو، بعد كده في الزاوية بشتغل 7 عمود حشو في السلاسل التلاتة، وبعد كده 7 عمود في السلسلة اللي بعده. وببتدي اكرر الخطوات اللي احنا شرحناها مع بعض، مش محتاجين نكرر اكتر من كده. اعتقد ان هو خلاص كده بقى سهل جدا علينا ان شاء الله ويكون مفهوم، لكن لو محتاجين اي توضيح قولولي، وانا طبعا على راسي من فوق من عينيا الاتنين ارجع اراجع معاكم اي خطوة طبعا انتوا حابينها. دي كانت فكرتي النهاردة، وطبعا زي ما احنا شايفين بنبتدي نشتغل لغاية ما نوصل لحجم المربع اللي احنا محتاجينه ايا كان المربع، وبنشتغله للنهاية بقطعة واحدة. بتمنى تكون سهلة عليكم فكرتنا النهاردة، وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.